عسلامة، مرحبا بكم في كوجينة اليوم باش نحضروا مع بعضنا غوسيت جديدة وبنة جديدة كيما عودناكم. اليوم اون فا سوبليمي لو كيك، باش نحضروا ان كيك ماهوش الكيك العادي اللي مستانسين بيه، باش نحضروا ان كيك فواياج. السبيسيفيسيتي نتاعو اللي هو يبدا انغوبي من برا افيك ان شوكولا. توا من غير ما نحرق لي زيتاب نقول لكم او فور ا مزور كيفاش باش نحضروه. باش نبداو باش نحضروا لاباغاي نتاعنا ان كيك. ناخذوا العظم والسكر باش نبدا بهم، وكالعاده باش نلقاو لي زانغريديون الكل مكتوبين في الاكران. ان فيت المكونات هما عاديين معناتها كيما الكيك اللي مستانسين نعملوه، مي توا او فور اي مزيغ نحكي لكم عليه اكثر. باش نسحق ان سكر فانيي نتاع فانواز، نحطو السكر فوالا، وباش نحطو الميلونج نتاعنا يتركز. فوالا اون فيت ما نسحقوش باش نركزوه برشا. توا اسو ستاد لا انا خديت كعبه جوكي باش نزيدها، كما تلاحظوا مانيش قاعده نركز معناتها مش برشا، ابين نخلطوا لي زانغريديون تاعنا شويه. وتوا باش نزيد الزيت نتاع النجمه، خديت ابوبخي ليكيفالون نتاع شطر لو بو اللي استعملناه نتاع جوكي. باش ناخذ الميزان نتاعي باش نوزن لا فارين، باش نسحق 120 غرام فرينه سبيسيال جاتو نتاع ورده، وما ننساوش بيان سور باكو الخميره. لا اون ني با اوبليجي باش نغربلو الفرينه كالعاده، على خاطر استعملنا خميره في الجاتو نتاعنا. وباش نزيد البودره داموند ونحرك شويه، ومن بعد باش نكمل نركبهم مع لي زانغريديون الاخرين. En fait, علاش استعملنا la poudre d'amande في الغوسيت هذيا؟ نحطوا البودره داموند باسكو سي سو كي نو بيرمي دافوار ان غاتو مويلو، معناتها يجينا هكا مش شايح من داخل. Ça fait vraiment toute la différence الكونتيتي نتاع اللوز المرحي اللي تحطوها.
ركبنا توا لاباري تشيز كيك نتاعنا حضر سايي. Le petit plus اليوم باش نزيدو quelques gouttes d'extrait d'amande amère. كالعاده وين ما نحطوا البودره d'amande وين ما نحطوا اللوز المرحي ديما ماذا بينا نزيدوا هيك القطرات ما نكثروش نتاع روح اللوز المر. نحرك توا هكا بالكدا وباش ناخذ المول نتاعي. انا اليوم جي شوازي لا فورم هذيا، نجموا تحطوا الفورم اللي تحبوا عليها. Voilà. توا كالعادة dans un four préchauffé à 180 degrés باش نحط الجاتو نتاعي يطيب pendant 25 minutes. 25 دقيقة في فور préchauffé في 180 درجة نحطو يطيب. وبيان سور باش ما نقعدوش نستناو حضرت جاتو واحد اخر سي لو ميم لا ميم فورم. Voilà. بعد ما تاب نحطو يبرد. Je réserve de côté et je passe à la deuxième partie de la recette. باش نحضروا مع بعضنا une crème اللي هي باش نعبيو بها الكيك نتاعنا. اليوم الكيك قلت لكم il est différent. العاده مستانسين باللي كيك هكا سامبل وفاسيل. هذايا c'est ce qu'on appelle un cake voyage, une version on va dire plus luxueuse شويه. فوالا باش نجيب لي زانغريديون اللي باش نستحقهم. باش نحضر اون كريم تشيز. خذيت انا هذيا تحت فخي نتاع ديليس. وخذيت لا كريم ليكيد. كي تبدا بارده برشا يلفو ميو تركزوها. الكريم ليكيد دو شي ديليس باش نعمل شطر نتاعها. Voilà, j'ai pris à peu près la moitié نتاع وتوا باش نزيدو sucre glace pour sucrer la crème نتاعنا. ناخذو الباتور ومش نركزو الكريم نتاعنا.
فوالا الكريم تاعنا حضرت ساي شدت روحها. توا باش ناخذ لو جاتو ناخذ سكينه باش نقصوا الجاتو نتاعنا في اثنين. فوالا نحيو لو شابو الفوقاني وباش نجيو نحطو اون كوش دو كريم تشيز كيما هكا. Là, je réserve de côté. ومش راجع لو شابو نتاعي نجي كيما هكا نحي ليكسي فوالا. Voilà, le gâteau نتاعنا ça y est, كملنا له الكريم تاعو. توا on passe à la dernière partie de la recette. باش on va enrober معناتها الجاتو نتاعنا باش نغطيوه بالشوكولا. خذيت لهنا شوكولا ولي وشوكولا نوار باش نذوبهم في بان ماري نحطهم. نحضر البان ماري نتاعي. تحبوا تذوبوها في الميكرو اوند تنجموا زاده اما il faut faire très attention. voilà. هنا نحط الشوكولا نتاعي تذوب ونمشيو فاصل ونرجعوا لكم بعد الفاصل باش نكملوا ديكوراسيون نتاع الكيك نتاعنا. رجعنا لكم بعد الفاصل. الشوكولا ذابت سايي ذوبناها اسو ستاد لا باش نزيدوا الزيت نتاع النجمه نزيدوا 50 مليلتر. هنا باش نعمل بالعين نحركها بالكدا دو بريفيرونس بالفوي خير. عندي دو كور غرا توا باش يلصقوا في بعضهم. فوالا لا سي بون. وتوا عندنا لهنا دي نوازيت كونكاسي نجمو تحطوا لوز دخلوهم للفور ومن بعد تقصوهم خشين ولا تكسروهم. فوالا زدناهم في الميلونج نتاعنا تاع الشوكولا. توا ساي حضر نرجع ناخذ لاكبيير نتاعي وباش نجيو نصبوها فوق الجاتو نتاعنا. انا لهنا خديت البلاك هذيا كي نتاع الفور هي نجمو تستعملوا نتاع الفور وحطوا تحت منها صحن بور بوفوار ريكوبيري الشوكولا اللي باش تطيح لكم. معناتها تنجموا تسقيوها على مرتين. الشوكولا اللي تطيح تعاودوا تخدموا بها مره اخرى. نحاولوا نحطوا بارتو. ومن بعد نجيو باش نحطوا في الجناب.
الثوم حطوه الفوق شويه وهي بطبيعتها مازالت ساريه توا تهبط على جنب. Voilà, l'effet نتاع لي نوازيت كون كاسي ياسر مزيان. سينو انا كملت الجناب الكل. Pour un effet plus gourmand, je donne une deuxième couche كيما هكا. هذه راهي من بعد تيبس وتقعد لكم بريونط معناتها. تيبس مش تيبس برشا معناتها تشد روحها كيما الشوكولا. لو شوكولا ترجع تشد à température ambiante ترجع تشد روحها. فوالا توا باش ناخذ دي نوازيت اونتيي كيما هكا باش نكمل لا ديكو نتاع الجاتو نتاعي. نحطو partout. Voilà, sinon لهنا عندي هذيا ce qu'on appelle des feuilles d'heure. لصقتهم فوق الجاتو نتاعي. انا نورمالمون نستنى لو طون كو سا فيج معناتها لو طون اللي الشوكولا تيبس وتشيح كومبليتمون.